السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحه؟ لاباس؟ اموركم كلها هانيه؟ اليوم ان شاء الله رجعت لكم في واحد الفيديو جديد واللي بزاف ديال الناس طلبوا مني بخصوص لي كيسيون ديال جي ار سي او لا جيستيون ريلاسيون كليون. انا كنعطيني واحد البروف ديالي واحد 31 كيسيون، 31 سؤال اللي تيتحطوا في جي ار سي واللي امبوسيبل تحط شي حاجه من غيرهم. دونك هاد لي كيسيون ساهلين بزاف وساهلين انكم تفهموهم. الا عرفتوا هاد لي كيسيون وفهمتوهم اكيد غادي تجيبوا فيها مزيان، وان شاء الله غادي تفاليديو داك الموديول بالمونسيون. كنتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر باش تفهموا. وكيف ما تنقول ديما، اللي عنده شي اشكال او اللي عنده شي سؤال او اللي عنده شي مشكله في شي موديل يخليها ليا لتحت في السؤال. على بركه الله نبداو الفيديو ديالنا. اول سؤال في جي ار سي او لا جيستيون ريلاسيون كليون هي qu'est-ce qu'un commercial? Toutes les personnes chargées de vendre les produits au service d'une entreprise. يعني اي واحد كيبيع برودوي او لا كيبيع سيرفيس. الفونت كيف ما كنعرفوا فيها فون ديال برودوي او سيرفيس ديال لونتربريز. كي سون سي ديفيرونس اكتيفيتي؟ prospection ou la prospect vendre conseil. يعني prospection هي l'adaptation des nouveaux clients. Ou déjà la prospection شفتوها في les techniques de vente. Vendre conseil. Qu'est-ce qu'on peut dire pour traiter tous les clients de la même façon؟ يعني واش كاع les clients ممكن نتريتيهم بنفس الطريقه؟ non. الجواب ديالها هي نو. كيف ما كتشوفوا هاي كل كيسيون تحت منه الجواب ديالو، وكنشرح الكيسيون وكنشرح الجواب ديالو. نو سولا ديبون لا كاليتي دو كليون. يعني كل كليون كتعامل معاه بالطريقه ديالو، ماشي كاع الكليون كتعامل معاه بنفس الطريقه. و السؤال الرابع، qu'est-ce qu'on compte client? C'est un document réalisé par le commercial et comprend des informations concernant les transactions réalisées, facture, règlement à voir. داكوغ. دونك كونت كليون هو واحد الكونت تيكون عندنا خاص بشاك كليون ديالنا، كتكون فيه لا باز دوني ديال داك الكليون، اشنو لي فاكتور اللي خدم عندنا، اشنو لي ريغلومون اللي دوز لينا، اشنو لي زافوار اللي دار معنا. يعني كاع لي زانفورماسيون ديال داك الكليون ولي ترانزاكسيون اللي دازو بيناتنا تيكون عندنا طبيعه الحال في لا باز دوني ديالنا. هي كتسمى دوكيمون ديال الكليون وكيترياليزا بار لو كوميرسيال. ندوزو السؤال الاخر اللي هو السؤال السادس، كي سون لي ميثود دو كلاسيفيكاسيون دي كليون. يعني parmi les méthodes internationales ديال الكلاسيفيكاسيون ديال الكليون كاينه 20 sur 80 و ا بي سي او ار اف ام. يعني هاد لي ميثود قريتهم في الماركتينغ. اللي عنده شي مشكل في هاد لي ميثود او لا ما فهمهمش مزيان يخلي ليا كيسيون لتحت وغادي ندير عليهم فيديو ونشرحهم ان شاء الله اكثر، حيت هما في الموديول ديال الماركتينغ كتقراو هاد لي ميثود بالتفصيل. السؤال السابع، qui est l'utilité pour l'entreprise de dégager une typologie de clients. On peut mieux cibler les clients envers les clients et par conséquent améliorer la relation avec eux. يعني كنسيبليو الكليان ديالنا وكنصيفطوا ليه واحد لي زاكسيون اللي كون كوا كتخلينا نكريو واحد الريلاسيون دورابل مع داك الكليان ديالنا ونخلو واحد الكليان اللي ديالنا ديال ديما. ولكن كيف ما تنقولوا سا ديبون لا ميثود ديال السيبلاج و لي زاكسيون اللي وجهنا لداك الكليان. ندوزو السؤال الثامن، qu'est-ce que la fidélité? C'est le fait de créer avec le client une relation durable basée sur la confiance et donnant lieu à des achats répétés. يعني لا فيديليزاسيون هو فاش تنشد واحد الكليان ديالي وتنفيديليتي يولي واحد الكليان كيف ما تنقولوا كليان وفي ديالي اللي امبوسيبل انه يبدلني شي نهار. مي لا فيديليزاسيون باش نوصل ليها خصني بزاف ديال لي زيتاب وخصني تكون عندي كيف ما كنقولوا لا كونفيونس في لونتربريز اللي انا فيها وفي البرودوي اللي كنبيع ولا كونفيونس تجاه نفسي. الا كان عندي واحد باش كنعرف ان واحد الكليان فيديل هو فاش تكون عنده كيف ما قلنا واحد ليو اللي تيجي لي ديما وتيكونوا لي زاشا ديالو ريبيتي. كوم كوا تنعرف ان راه لو كليون ديالنا كونطون بهذاك لو برودوي اللي عطيتو.
Qu'est-ce qu'on attend pour baromètre de satisfaction? يعني تنهضر لكم دابا على هاد la question التاسعة. La réponse ديالها c'est une enquête réalisée par l'entreprise pour évaluer la satisfaction de sa clientèle. baromètre de satisfaction واحد لونكيت كدار من لونتربريز اولا تيديرها الكوميرسيال. هاد البارومتر دو ساتيسفاكسيون كنقصدوا به كنعرفوا كيف ما تنقولوا شنو تاني المستوى ديال شحال المستوى ديال ساتيسفاكسيون ديال الكليونتيل، شحال حنا ساتيسفي لهذاك الكليان، شحال ربي اشنا هي النسبه اللي لبينا بها كيف ما تنقولوا مشات ليا يعني شنو هي النسبه اللي بينا بها ساتيسفاكسيون ديال داك الكليان ديالنا. الكاستيون العاشر qu'est-ce que la fidélisation comportementale? C'est le fait de produire un comportement favorable vis-à-vis de la consommation. يعني كومبورتمونتال يعني كدير واحد الفيديليزاسيون اللي كتمشي ديال البرودوي اللي كتمشي مع الكومبورتمون ديال الكليونتيل. يعني انت كتبقى غادي مع الكليونتيل، ما يمكنش واحد الكليان ديما كيتقدم عندي انا جونسون باغ اكزومبل، ما خصنيش نذكر لي مارك ولكن خصني نقول شي حاجه باش كون نوصل الفكره اكثر فاكثر. دابا انا مثلا واحد المهم برودوي ديال جونسون ديك داك لونسومبل اللي تيديروا الوليدات الصغار، نفترض ان داك الوليد كبر، دونك هذاك الوليد ما غاديش يبقى يستعمل، خصو شي حاجه اللي ديال الوليدات اللي عندهم 12 عام، عندهم 13 عام 14 عام ولا ادولت ولا عادي، خاصنا يعني ها هو البرودوي دابا كيمشي مع لو كومبورتمون ديال الكليان ديالو، يعني كيفيديليزي لو كومبورتمون ديال الكليان ديالو، كيمشي مع الكليان ديالو كيف ما نقولوا بزاف ديال لي كاتيجوري، كتكون عنده بزاف ديال لي كاتيجوري كيمشي مع الكليان ديالو. ولا فيديليزاسيون عاديه هي فاش يكون عندي مثلا انا جونسون تنبيع غير مثلا زيت ديال جونسون ولا لولي ديال جونسون، تنبقى ديما تنبيع نفس الحاجه، مثلا الوليدات الصغار تنبقى نبيع غير الوليدات الصغار، ودوك الوليدات الصغار على اساس انهم ما غاديش يكبروا، يعني تنبقى هذه هي فيديليزاسيون عاديه. ولكن الا كبر كنبغي انا نبقى نخلي الكليان ديالي هي فاش كنمشي مع الكومبورتمون ديالو. ندوزو السؤال 11. Qu'est-ce qu'on attend pour stratégie d'intensification? C'est une stratégie. ندوزو السؤال 11 هو qu'est-ce qu'on attend pour stratégie d'intensification. C'est une stratégie qui vise à augmenter la consommation grâce à la réduction du produit sur une période limitée. يعني هاد الاستراتيجيه كتخدم على انه طلع الكونسوماسيون، طلع الفونت، بانها تدير دي ريدكسيون سور لي برودوي، اللي هاد الريدكسيون اللي كتكون إليميتي. كيف ما كتعرف بارفوا لي ريميز اللي تيجيو دو فوا في لاني اللي هذا هادوك هما كيتسموا استراتيجي دانتونسيفيكاسيون. Nous السؤال 12. Quels sont les cercles d'influence ديال l'entreprise? Il existe 3 cercles: les clients et les collaborateurs, les prospects et les fournisseurs et les clients perdus, les médias, les investisseurs, l'administration et les concurrents. بطبيعة الحال هادو بالتفسير قريتهم في الماركتينغ او لا اللي سون دي مو تكنيك. Les médias, les clients, les collaborateurs, les prospects, les fournisseurs, etc. Nous السؤال 13. Comment se présente le cycle de vie du client? cycle de vie du client كاين واحد الشيما ديالو، يعني lancement, développement, déclin، واحد الشيما يعني كتبين لك البرودوي منين تيتلونسا البرودوي حتى المورد ديالو. Quelles sont les actions de fidélisation à distance? Les moyens de communication écrits. يعني parmi les actions de fidélisation, quels les moyens écrits, quel le téléphone, quels les nouveaux outils. Les nouveaux outils par exemple l'internet, les panneaux, les بزاف ديال الحوايج، يعني ce sont des moyens de fidélisation اللي كتستعملهم la société. Quelles sont les actions de fidélisation par contact direct? Les visites exceptionnelles
ou et les visites régulières. يعني كاين لي فيزيت اللي باش نفيديليزي انا واحد كليان كندير له واحد لي فيزيت لي اكسبسيونيل او لا كندير واحد لي فيزيت اللي كناخذ على واحد الرونديفو وكيكون عندها واحد البروغرام. هذه هي فيزيت ريغوليير. Quelles sont les règles de la GRC? Le stratégie doit citer les 5 règles. لي 5 ريغل راه اللي عنده البوليكوب ديال سميتو ديال جي ار سي راه كاين فيه لي 5 ريغل. لي 5 ريغل فاش في هاد لا كيسيون ما تحطوش التفصيل ديالهم، هما سون دي 5 ريغل اللي كيف ما تنقولوا حطوا غير لي تيتر ديالهم. قال لك لي 5 ريغل كتب غير لي 5 ريغل، ما تزيد ما تنقص، ما ديرش لا ديفينيسيون ديال شاك ريغل. لحقاش في البوليكوب انا عاقله مزيان دايرين ديفينيسيون ديالهم بالتفصيل، دونك ما عندك ما دير داك لا ديفينيسيون لحقاش كبيره بزاف وما غاديش تحفظ لك باسكو انا ما تحفظتش اليوم ما حفظتهاش. Quelles sont la différence entre portefeuille client et segment? Un portefeuille client représente l'ensemble des clients de l'entreprise et découpé en segments, sous-parties homogènes selon les critères choisis par l'entreprise. بورتفوي كليون بطبيعه الحال كتعطيك كيفاش داير هاد البورتفوي. كتكلي كليان ديالك عنده لي كاركتير ديالو، كيفاش غادي تتعامل معاه، كيفاش داير داك الكليان، شنو هما لي نوسيون ديالو، شنو هما لي موين ديالو، كيفاش غيمشي معاك في ديك الفونت. يعني هادشي كله خاص يكون عندك كوم كوا انت راه كوميرسيال. Qui est l'objectif de la GRC? يعني شنو هو l'objectif ديال gestion relation client? Développer le dialogue avec le client pour connaître et anticiper ses besoins et attendre avec justesse afin d'y répondre pour le fidéliser et accroître les rentabilités dans l'entreprise. الهدف ديال جيستيون ريلاسيون كليون هي ديفلوبي لا ريلاسيون ديالها مع الكليان ديالها كوم كوا تقدر انها تعرف لي بوزوان ولي زيدي وشنو هما لي ريكلاماسيون ديال الكليون ديالها تجاه داك البرودوي. كوم كوا هذا بحد ذاته ربح لونتربريز باسكو من هاد القضيه كتقدر لونتربريز ديفلوبي لو برودوي ديالها و تافونسي في. كوم كوا من هنا تنعرفوا ان لا فيديليزاسيون parmi الحوايج اللي مهمين بزاف في لا سوسيتي. ولي سوسيتي اللي ما تيهتموش بلا فيديليزاسيون كتكون عندهم اكبر مشكله، كيطيحوا في لا ميرد وما تعرفوش البرودوي ديالهم في غادي حيت هما ما تيهتموش لي زافي ديال الكليون ديالهم. لهذا لا فيديليزاسيون كيف ما تنقول مهمه بواحد نسبه كبيره، هي اللي تتحكم في الديفلوبمون ديال البرودوي او لا ديال السوسيتي. والكيسيون 16 كي سون لي دومين دو لا GRC. On distingue 3 domaines: B2B, business to business, B2C, business to customer, B2B to C, business to customer. ودابا غادي ندوزو للسؤال 20 اللي هو préciser les mécanismes de fidélisation que vous connaissez. Mécanisme basé sur la reconnaissance et mécanisme basé sur la récompense. La reconnaissance ديال الكليان و الريكومبونس ديال الكليان ça dépend كيف ما تنقولوا على حساب الكليان، هو اللي تنختاروا على حسابه الميكانيزم. ما يمكنش حنا نفرضوا على الكليان الميكانيزم اللي بغينا. Qu'est-ce que la GRC? C'est le fait de placer le client au centre de préoccupation de l'entreprise et de mettre en œuvre les moyens nécessaires pour fidéliser et satisfaire la clientèle. La GRC fait appeler au logiciel informatique. دونك لا جي ار سي كيف ما قلنا ديما كتخدم على الفيديليزاسيون ديال الكليونتيل ساتيسفي البوزوان ديالو سيغتان مويان دو فيديليزاسيون. بطبيعه الحال كتوفر كاع لي مويان ديالها باش انها تفيديليزي داك الكليان ديالو، حيت لا فيديليزات الكليان ديالها ممكن انها تمشي معاه على المدى البعيد ويبقى كليان ولي كليان فيدال ديالها. Donc quelle base peut-on utiliser le publiostage? Le publiostage est utilisé dans diverses situations: vente, prospect, fidélisation. Donc publipostage تنستعملوه في البيع او لا في l'adaptation du nouveau client او اللي هي البروسبي.
بروسبكسيون فيديليزاسيون اولا باش نفيديليزاو داك الكليان ديالنا اللي هو كان غير بروسبي. Quelle est l'utilité de l'offre promotionnelle dans le mailing. يعني l'offre promotionnelle, c'est un facteur qui permet d'intéresser le client et prospect à prendre à l'offre faite par l'entreprise, surtout avec le faible taux de retour. يعني l'offre promotionnelle تنديروه en cas de faible taux، يعني ما بعنا والو، ما درنا حتى شي حاجه، تنديرو لوفر بروموسيونيل، تنحاولوا ما امكن اننا نطلعوا داك البرودوي، تنستعملوا فقط الا كان عندنا واحد لو طو اللي فابل كاع ميت، داك البرودوي ما تباعش كاع، كنديروا هاد لوفر بروموسيونيل دون لو كيتسمى لوفر بروموسيونيل دون لو ميلانغ. شنو تاني؟ Qu'est-ce qu'une réclamation? Toute objection reçue du client concernant la prospection fournie par l'entreprise. يعني réclamation هي اي حاجه، اي réclamation، اي objection كتجي من عند الكليان تجاه l'entreprise، والحاجه الاهم ان هاد الريكلاماسيون خصنا نسمعوا ليها ونعطيوها وقتها ونعطيوها القدر الممكن باش اننا نحلوها ونناقشوها ونردوا على الكليان، ما نساوش هذيك الريكلاماسيون، هذه اهم حاجه. qui est le risque d'une mauvaise traitement de réclamation. Le risque peut être énorme pour l'entreprise, notamment la perte de ses clients et les conséquences qui en découlent. يعني إلا ما تريتينش ديك الريكلاماسيون مزيان او ما مشيناش مع الكليان ديالنا في المستوى اللي باغي هو وعطينا قيمه لديك الريكلاماسيون، كيكون عندنا واحد البيرد ديال الكليان ديالنا وتيهرب علينا داك الكليان ديالنا وحنا تالمو ما عارفينش اشنو السبب. Quelles sont les principales règles à respecter dans la réponse à une réclamation? Il faut montrer au client que sa réclamation est prise au sérieux، يعني ناخذ ديك الريكلاماسيون بجديه، donner une solution efficace et rapide، يعني نعطيو واحد الحل اللي عنده نتيجه وسريع، سواني سون لونغاج افيك لو كليون، يعني ترد البال اللونغاج ديالك اولا الطريقه اللي كتعامل معاه بداك الكليان ديالك، وتحاول ما امكن تكون كيف ما تنقولوا سنسيبل، تعامل مع هذا الموقف بقمه ديال لا سنسيبيليتي باش كونصا تكون هذيك الريكلاماسيون دوز بسلام وتكون عندها واحد النتيجه. Qu'est-ce que l'entreprise peut éviter les réclamations? Oui, et c'est grâce à une relation clientèle permanente. Lui permet d'être toujours informé sur l'état de satisfaction des clients. يعني باش نعرفوا حنا لي ريكلاماسيون ديال الكليان ديالنا خصنا ديما نبقاو نجيبو نعرفوا المستوى ديال ساتيسفاكسيون ديال داك الكليان ديالنا تجاه داك البرودوي. اوكي سي بون. هنا بقى سؤال 28 29 30 31 بروسيس غير لي زابيل او سونتر دابيل و الاس تي اي، يعني ماشي شي حوايج مهمين، وهاد هاد لي كيسيون الاخرين ماشي شي كيسيون اللي كيتحطوا بزاف، يعني غامون فاش يقدروا يتحطوا. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا ونتمنى تكون عجبتكم لا فيديو هاد لي كيسيون كيف ما تنقولوا ما يضرشروكمش وما يخلعوكمش، سون دي كيسيون لي سامبل اللي غير قراوهم وحاولوا تفهموا، وبطبيعه الحال مع الشرح ديالي حاولوا تسمعوا مزيان وتحللوا مزيان. كنتمنى التوفيق للناس كاملين اللي عندهم فان موديول ديال جي ار سي. هاد لي كيسيون اللي وريتكم هما بارمي لي كيسيون اللي 100% كتحط شي حاجه منهم، ضروري ما تتحطوا. هاد لي كيسيون ما كاينين لا في الفان موديول وما كيشرحهمش البروف وما كيعطيهمش البروف. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا، نتمنى تعجبكم لا فيديو، تهلاو فرصكم، كنبغيكم بزاف.